السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله مبسوطين. الله يسعد لي صباحكم مساكم بكل خير ويعطيكم الصحة والعافية ويرزقكم الخير الواسع الكتير. قولوا آمين إلكم ولنا إن شاء الله يا رب. فهلا رجعت لكم بحلقة جديدة وطبخة جديدة وشغلة فظيعة كنت تحبوها وتطير عليكم فيها. هي الفوكاشة، خبز الفوكاشة. هذا خبز مشهور كتير، بيطلع مثل البيتزا لكن بينفش، وبتقدروا تحطوا فيه منكهات مختلفة مثل الزعتر، مثل الروزماري، اكليل الجبل، مثل الريحان. شو ما بدكم تحطوا على وشه كمان شغلات كثير سهل مثل ما شايفين، وحاط لكم هدول بالترتيب مشان ما تنسوه ابدا. فهلا بدكم 3 كاسات طحين حوالي 600 جرام، معهم بدنا 65% مي فاترة، 3 معالق كبيرة حليب جاف، ومعلقتين كبار خميرة، ومعلقتين كبار زيت زيتون، زيت نباتي اللي بدكم اياه. عرفت شلون؟ هلا معلقة كبيرة سكر، ومعلقة ونص صغار ملح. فهلا هي 65% تبع 600، احسبوا لي اياها. يلا نشوف الجواب. 390 جرام. فهلا هدول بنخلطهم مع بعضهم وبنتم عم نعجنها حوالي 8 دقائق حتى تصير مطاطيه مثل ما معتادين عليها. مثل ما شايفين خلصت العجينه، دهنتها بشويه زيت. هلا بغطيها لشي ساعه زمان او نص ساعه على حسب حتى ترتفع تصير ضعف. صار سهله كثير، ما بدها شيء. بدكم بصل مقطع شقف صغيره، بدكم فليفله صفراء مقطع شقف صغيره، هي باذنجان مقطع شقف صغيره، بدكم زيت زيتون مشان نقليهم، بدنا ملح وفلفل، حنحط زعتر وحنحط اكليل الجبل، وهنحط معلقتين من رب البندوره ومعلقتين من دبس فليفله. هلا على نار وسط بنسخن الزيت 3 معالق يسخن، بنحط البصلات كلهم باذنجانات. اذا بدهم زيت كمان حطوا لهم شويه زيت لان الباذنجان بياخذ زيت. ونحط الفليفلات، شايفين لونهم ما احلاهم، اللهم صل على النبي لونهم حلو. هلا بنحط معلقتين رب البندوره من دبس بفليفله، بنحط فلفل وملح، معلقه صغيره زعتر ومعلقه صغيره روزماري او تيل الجمل، وبنحرك الكل على نار وسط لتستوي كلهم. منظر حلو وريحه حلوه كثير. شايفين تبخيت؟ انا بحطها على سطح هون، فيها زيت كمان حاط لها طحين، بقلبها على بعضها مثل ما بتعرفوا. شايفين شلون؟ هلا بقسمها، هي 3 كاسات مثل ما قلت لكم، فبقسمها 3 شقف. بدي استخدم شقفه واحده منها، والشقف الثانيات بخبيهم ليمتى ما بدي اياهم بالبراد. بغطيهم طبعا حوالي شيء اسبوع اسبوعين بالصينيه تبع الفرن. هي ستانلس ستيل مو المنيوم زيته. بردها هيك، بعدين بحطها مكان دافئ برد بغطايه لربع ساعه نص ساعه حتى ترد تنتفخ. هيك شلون انتفخ. هلا بوصل طبيعي على الخفيف كبسه هيك. شايفين شلون؟ يكون الفرن محميه على 450 فرنهايت كمان، يعني 220 مئويه. وبحط له هاي الصوص اللي انا سويت لكم اياها. اذا بدكم تسووا شكشوكه لبنانيه تحطوا بهم جوره بالنص، وتحطوا بيضه بنص الطبخه، مو هلا. هذا بده شيء حوالي 30 دقيقه، فبعد 15 دقيقه 20 دقيقه تحطوا البيضه هون بالنص، تطلع شكشوكه لبنانيه بالفكاشه. تدعوا لي عليها على الفرن مباشره. خبز الفكاشه طالع من الفرن. هلا مخليه 5 دقائق بالصينيه قبل ما نقيمه ونحطه على مشبكه. شايفين ما احلاه شلون ارتفع؟ هذا خبز عالمي. ان شاء الله جربوه بيتكم يعجبكم، وتدعوا لنا، ولا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اذا عندكم سؤال ابعثوا لي على اليوتيوب.